يا مساء الورد والفل والياسمين على احلى واغلى متابعين، او صباح الخير بقى حبيبه قلبي لو بتشوفي الفيديو بتاعي ده الصبح. عايزه اقول لكم ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كده دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. قبل ما نبدا فيديو النهارده احب ارحب بكل حبايب قلبي الجداد اللي دخلوا معايا القناه، انتوا على راسي وشرف ليا. اما حبايب قلبي بقى وروح قلب زوزو كده اللي موجودين معايا من زمان، فطبعا دول اصحاب مكان. عايزه اقول لكم بقى فيديو النهارده حلو جدا ومختلف كده من نوعه. هنعمل بقى الفطير المشلتت الفلاحي بطريقة سهلة جدا وبسيطة. هو له كذا طريقة ان شاء الله. هحاول انزل لكم طريقة كده، بحيث اللي مش هيقدر يعمل واحدة يعمل التانية. خلاص. عايزة اقول لكم بقى قبل ما نبدأ فيديو النهاردة ما ننساش نصلي ونسلم على رسولنا الكريم عشان نلم حسنات كتير كتير. اللهم صلي وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد أشرف الخلق وعلى آله وصحبه وسلم. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة كده بقى يلا نقول الدعاء الحلو بتاعنا بقى ده. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. يلا بقى بينا يا ست البنات على الفيديو بتاعنا علشان نشوف هنعمل ايه مع بعض النهاردة. خلاص. جبت الدقيق بتاعي، أي كمية بقى من الدقيق. طبعا عجين الفطير المشلتت ما بياخدش يعني ما بيبقاش فيه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تركات ولا اي حاجه. هو شويه دقيق وشويه ميه وشويه ملح بس كده. اهم حاجه واهم خطوه في عجينه الفطير ان هو يكون مرتاح. لازم تسيب عجينه الفطير بتاعك ترتاح، طبعا بدون اضافه خميره ولا اي حاجه. طبعا في ناس بتعمل بقى بالخميره، بس ده بيكون للفطير الذره. وزي بقى ما احنا متعودين مع بعض نعمل حاجات اقتصادية وحاجات كده على قد الإيد. عندي معلقة سمنة بلدي وعليها حتة زبدة صغنونة جدا، دي كده يعتبر ما تجيش ربع كيلو أصلا يعني ولا تذكر. بس دي أنا كنت بعملها كده من الوش بتاع اللبن اللي هو القشطة اللي بتخرج، بكون لماها في علبة كده وببدأ ألفها كده وتطلع معايا قطعة زبدة، أروح شايلاها في الفريزر لأي وقت زي ده أعمل بيه اللي أنا عايزاه. ازود عليها كده حوالي نص كوبايه من الزيت، وتبقى السمنه على الزيت على الزبده، هتعمل معايا الغرض اللي انا عايزاه. خلاص كده. مش طبعا بقى عشان ما عندناش حاجه نقول ايه ده احنا مش هنعمل. شايفين العجينه بتاعي عامله ازاي؟ اتمطت معايا وبقيت بتاخد وتدي كده، يعني هشدها او هشكلها زي ما انا عايزه. سبتها ترتاح حوالي ساعة كده، مقطعاها زي ما هي كده، ما تسيبهاش بقى ترتاح وهي معجونة، لا قطعيها وسيبها ترتاح براحتها بعد ما تقطعيها. ما عندكيش بقى حاجة تفردي عليها، تعالى اقولك. انا جبت كده جردل وحطيت عليه حتة قماشة ليه علشان بس الصينية بتاعتي مش كل شوية تقع وتتزحلق مني. خلاص كده. جبت الطبق ده بقى، ده طبق استانلس من جوه وبره استانلس يعني نضيف بسم الله ما شاء الله. انا غسلاه، انا على طول الاطباق بتاعي بغسلها من بره وجوه، فزي ما انتوا شايفين بسم الله ما شاء الله زي الفل معايا. حطيت نقطة زيت كده تحت وانا هفرد العجينة بتاعي بالزيت. خلاص. طبعا ممكن نفردها بالدقيق وبالنشابة على الطبلية، بس احنا قلنا زي ما اتفقنا مع بعض هنعمل مرة كده ومرة كده. خلاص ان شاء الله هوريكم كذا طريقة للفطير بكل سهولة ومن غير تعب ولا اي حاجة. اهم حاجة تقطعي قطعة العجين صغيرة علشان آه تكون مورقة، لان لو احنا قطعناها كبيرة هتيجي تشدها كده هتبقى برضو سميكة وتخينة وهتبقى مش مورقة معاكي خالص. اهم حاجة في عجينة الفطير تبقى مورقة ورقيقة جدا، يعني تشدها كده تتقطع منك، يعني خلاص هي كده جابت اخرها. واي قطعة اتقطعت مش مشكلة خالص، دي طبعا هتبقى جوه العجينة مش هتبان. واي مكان تخين برضو في الحروف دي بروح شداه بايدي كده ومطاه علشان كل جزء فيها يبقى مورق، مفيش حتة تبقى تخينة وحتة رفيعة. خلاص كده. طبعا العجينة ممكن نحشيها كده جبنة قريش. هنروح بقى في الوقت ده هنروح جايبين الجبنة مكسرينها وحطينها في قلب الحشو، وبعد كده نقفل عليها نقفل عليها بقية الجزء اللي يعتبر ايوه اللي انا هعمله ده. يبقى انت كده هتحشيها وبعدين بقى تقفلي عليها كله وتبدأي تفردها في الصينية بتاعتك. طبعا بعتذر منكم على الإضاءة، انا عارفة ان الإضاءة مش قد كده بس غصب عني والله معلش. انا بعد ما صورت لقيت الصورة كده وقعدت افتح لكم في الدنيا، ولا جايب شكل العجينة عاملة ازاي ولا جايب السمنة ولا بصوا الحمد لله. فمعلش انا اسفة طبعا. ان شاء الله هحاول اظبط لكم الدنيا على قد ما اقدر، بس يا رب فيديوهاتي تنول اعجابكم
وبعد التعب اللي بتعبه ده كله احس كده ان انا ايه، يعني بعجب حد او بعلم حد معلومة بس صغير. حاولت اطلع لكم فوق على الترابيزة برضو علشان يعني ايه اوريلكم اقصى حاجة عندي، او يعني حاجة صورة حلوة. المهم برضو عملت ايه، حطيت رشة زيت صغننة قوي، وهنا بقى هيبان التوريقة بتاعت هيبان التوريقة بتاعت العجين شوية عن تحت عشان الإضاءة هنا يعتبر أحسن شوية. المهم بصوا، من كتر ما أنا بشد في العجينة بقيت فيها أماكن تتقطع كده، مش مشكلة خالص. أنا المهم عندي أهم حاجة فيها إن هي تبقى مورقة. وكل جزء افرده لازم احط عليه رشة سمنة، كل جزء افرده لازم احط عليه رشة من الزبدة بالسمنة السايحة اللي عندي. عايزاها بقى كده عجينة كبيرة، فطيرة كبيرة. عملت واحدة صغننة زي اللي انت شفتوها على الارض دي، وبعدين حطيتها في قلب واحدة كبيرة، وبعدين قفلت عليها كل حاجة. خلاص كده، خلاص كده. اسهل حاجة في الفطير، مفيش في حاجة صعبة اصلا، هو كله حاجات سهلة، بس احنا اللي بنصعب على نفسنا الموضوع. انا مش هفرد دلوقتي خالص، هسيبهم كده يرتاحوا، علشان لما بتسيبها ترتاح بتيجي تفردي بتلاقي الحاجة سهل فردها معاك. لو انا اول ما حطيتها في الصينية بتاعتي فردتها على طول بتمط معاكي وبترجع تاني لوضعها. فاهمة قصدي ازاي؟ سيبيها برضو ترتاح شوية كده، يعني لو انت بتعملي 2 3 على اخر واحدة تكوني ايه، تفردي الاولانية. فاهمة قصدي ازاي؟ جبت بقى بقية السمنة، طبعا ما تضغطيش عليها قوي او تخليها تبقى رقيقة قوي عشان تبقى مورقة معاكي وتبقى في نفس الوقت طرية. جبت بقى بقية السمنة اللي فاضلة عندي ورشتها على وش الايه الفطير كده. سبتها حوالي 10 دقايق، ولعت الفرن يحمى من تحت، وزي ما انتوا شايفين شكلها كده بسم الله ما شاء الله. تحس انها بدأت ايه ترفع كده شوية يعني. خلاص بقى كده هدخلها الفرن. الفطير سهل جدا، مفيش في اي مشاكل، مفيش في اي افتكاسات. الافران بتعمله بالزيت النباتي، ما بيحطوش عليه اي اضافات ولا سمنه بلدي ولا اي حاجه، بس دي حاجه احنا عاملينها في البيت. نخلين الدقيق كويس جدا، شايفين نظافته، عاملين حاجتنا بايدينا، غاسلين ايدينا، حاجتنا نظيفه. اي نعم مش بنلبس جوانتيات ولا اي حاجه، بس متاكدين من نظافه حاجتنا. خلاص، حميت الفرن بقى كده ودخلتها الفرن على فرن حامي، ما تدخلناهاش على فرن بارد طبعا، علشان ايه، تقب معاكي زي ما انتوا شايفين كده وترفع معاكي على طول، وتبين بقى التوريقة اللي فيها. بصوا بقى الفطيرة بتاعتي سابت الصينية خالص، وخلاص هي كده داخلة على سوا بسم الله ما شاء الله. بتاخد الوان اهي، يعني بدأ يبقى فيها كذا لون. خلاص كده شوية هتاخد اللون بتاعها وهخرجها. طيب لو انا رفعت كده بطرف السكينة الفطيرة من تحت لقيتها احمرت، ابدأ ارفعها على الشواية على طول علشان اخرجها. تمام. وادي شكل الفطيرة بتاعتي بعد ما احمرت. طبعا اللي على وش الفطير ده ايه، لان انا حطيت الزبدة مش قدحتها، انا حطيت الزبدة زي ما هي كده، فالزبدة بيكون فيها اللي هي المرتة، فدي يعتبر المرتة بتاعتها بتدي طعم برضو معاك الفطير وبتبقى زي الفل. حابة تصفيها بقى وصفاية وبتاع صفيها. خلاص كده. ودي بعد ما الفطيرة خرجت بسم الله ما شاء الله. ده مش لونها والله العظيم، كمان الكاميرا ظلمها كتير جدا. انا كان عندي شوية سيرم كده في التلاجة عسل، كنت عاملاه وانا بعمل معاكم البقلاوة قبل كده. خلاص قلت ايه، انا هعمل للولاد دي بالعسل، ويعني تبقى مسكرة، والتانيين هسيبهم حادقين زي ما هي. طبعا زي ما قلت لكم العجينة بتاع الفطير مش بتاخد اي حاجة غير رشة ملح وشوية مية بس كده، ده كل حاجة بتتعجن بيها. تمام. سقيتها بقى كده بالعسل وهسيبها تشربه اهي، تشربه خالص، وبعد كده هقطعها هتبقى زي العسل ومسكرة زيكم كده. وعايزة اقول لكم ان انا بحبكم جدا في الله، ويا رب الفيديو النهاردة يعجبكم ويكون حاجات خفيفة وسهلة كده على قلوبكم. وان شاء الله هنزل لكم بكذا فيديو، بحيث ان انتوا إيه اللي مش هيعرف يعمل مثلا الطريقة دي، هتبقى طريقة سهلة جدا على الرخامة، مش هتستهق، يعني مش هتاخد وقت ولا اي حاجة. بصوا بقى الإضاءة بتاعتي يعني الحمد لله، ربنا يعيننا ويقوينا وتعبنا ده كله بيروح على الفاضي والله العظيم، بس الحمد لله. الفطير بتاعي طلع اهو زي الفل بسم الله ما شاء الله، طلع مورق، طلع جميل، حاجات سهلة. انا ابني طلب مني، انا ما كانش في نيتي اصلا اعمل حاجة، ولا كنت ناوية اعمل اي حاجة. بصوا عامل زي الجلاش بالظبط.
بس ما ينفعش ابني يطلب مني حاجة، حتى لو هتعب، حتى لو هبقى كده بعمل وانا مش قادرة، بس لازم البي لهم كل اللي هم عايزين. عايزة اقسم لكم ان هو فعلا ما اكلش منه حاجة، والله العظيم ابني ما كمل قطعة واحدة بس على بعض، يعني كل حتة كده يعني، وبطنه قال لي لا مش قادر ومش ومرضاش ياكل. فالحمد لله، اهم حاجة ان انا صورت لكم الفيديو، وحبايب قلبي داقوا منه وجيراني وكل حاجة، والحمد لله وقدر الله ما شاء فعل. تمام. ده كان شكل الفطير بتاعي، بسم الله ما شاء الله. شايفين التوريقة وشايفين ورقة الفطير عاملة ازاي، رقيق جدا، مفيش في اي مشاكل. اعملي حاجتك في البيت، ما تحتاجيش اي حاجة من بره، متشتريش حاجة من بره غير لما تكوني مضطرة. تقولي لي بعد مرة ساعات بشتري حاجة، بشتري بس لما بكون مضطرة ان انا اعمل كده. خلاص كده. قناتي مش الواو اللي بالكوا فيها، يعني قناة على قد كده، وقناة فلاحين وناس كده على قد حالهم. عايزة اقول لكم آه انا بشكر كل حد جديد دخل معايا القناة. ربنا ما يحرمني منكم ويكبر بخاطركم ويساعدكم ويسعدكم دنيا واخرة زي ما بتقفوا جنبي وبتساعدوني. وعايزة اقول لكم ان انا بحبكم جدا في الله، وربنا يجعلكم كده ممن تجبروا الخواطر يا رب، ويبعدكم عن كسر الخاطر ده ابدا، لان ده اصعب حاجة في الدنيا. مسكت بقى كده الفطيرة بتاعتي، كنت عاملة 2، واللي هي الصغيرة دي اللي عملتها بالسكر، دوقت جيراني ودوقت حبايبي وحماتي، واللي هو ايه، متعمليش حاجة كده وتخليها على قدك بس، لأ، خلي جيرانك كده تدوق، يعني ايه، دي سنة عن النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. وعايزة اقول لكم بقى الفيديو بتاعي كده خلص على خير. لو جيت لحد هنا من الفيديو او وصلت معايا لحد هنا، ما تنسيش ده لو انت مش مشتركة تشتركي في القناة وتفعلي الجرس على الكل، علشان كل ما انزل فيديو يوصل. ولو انت بقى مشتركة كده حبيبة قلبي، اعملي لايك واثبتي وجودك بكومنت حلو منك زيك، علشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك وتتفرجي عليه. عايزة اقول لكم ان انا بحبكم في الله، استودعكم الله. مع